وانا كاوت يعني من زمايله والله انا واقف وانا كده مش عايز هتروحني تعالى اخوات كده اتعندوا والله ما تخاف احنا عايزين نروح مش عايزين نقف في الوقفه دي والله ما راح طب واحنا نكفيك ليه ولا نكفي ده والله يا ابني ما تخافش يا افهم يا ابني والله ما تخافش انا بتخاف بص ارجع هناك انا هنا بقول لك ايه يا عم كده انا هنا بس ولا تخافش وحياه الروس وحق كتاب الله وحق كتاب الله يا جدعان يا مسلمين هات المصحف يا عم احتفلك انت هتموتهم والله لو عارف والله يا ابني ابدا يا ابني يعني هتفضل عليه بالمنظر ده يعني انت مخصوص صبح يا باشا والله عارف الصبح ايه رايك يا رب العيلة دي بقى يا عم مش عايز زمانك خلصت وطب ما شاف انا عايزين نخلص يا ابني مفيش حاجه انت جوه انت معاكوش في ايه انت بقى مش هتفصلكم اوتوبيسات يا عم تعالى معايا وارجع لهم تاني لو خايف انا مش خايف طيب يلا مش والله ما هيموت مش مقدر ناس قد ابوك انت شفت ربنا يا جدع من رتب يا دور يا انا شفت ربنا حرام عليك يا اخي بقى يا انت شفت ربنا شفت ربنا يلا انزل انت بيه ازاي يلا يلا امشي يلا يا عم بص بره وارجع اركب العربيه اركب العربيه والله يسخطك يا اخي والله يسخطك من الدنيا عايز يروح بص عليه بص عليه وطمن بص عليه وطمن اللي عايز يروح صلى على النبي واحد يجي يقف هنا ويتفرج على اللي بيروح بس كده في ايه ده اكتر من كده تعال وقف ونقف واتفرج على اللي بيروح ايه رايك ما تسموناش بقى كفايه كده ما تسمعش كلام عيال صغيره يا دكتور ناوي انا هو دكتور ثواني طيب يا جماعه دكتور طب ممكن اكلمك انا احنا ممكن اكلمك واحنا مسلمين زينا زيهم يا طبيعي احنا مصريين يا ابني الدكتور دي مكتوب فيها مصر انا هنزل بس يا دكتور والله على الروحه يا روحه انا دكتور زميلي دكتور معايا يا دكتور زمان راح مستشفى دلوقتي انا بقول لك انا مسؤول اعرف معانا هنا وكلم معانا اقول لك انا يا ابني يا ابني كلمني يا دكتور المنظر معايا يا عم انا مش عارف يا ابني كلمني انا بكلمك احمد دابل انا سجل لسه نزل دلوقتي راح مستشفى حسين انا الطبيب انا مدير والله لو تعال دكتور اقف معانا عشان تتكلم على الناس انزل اقف معانا اقف سعد اقف سعد ثانيه واحده بس ثانيه عايز اسال سؤال واحد بس الناس اللي بره واقفه ليه واقفه ليه احنا واقفين مع الناس يا ابني الناس اللي بره من عبديه ليك في الناس اللي انا ما بعرفش ثانيه واحده ثانيه واحده انا مندوب وزاره الصحه تعال اقف معانا هنا يا دكتور تعال اقف معانا هنا تعال اقف معايا انزل